Bonsoir, chers élèves, j'espère que vous allez bien et j'espère que vous avez apprécié la leçon précédente que j'ai déjà expliquée. La nuit des vampires, la suite de la nuit des vampires, les péripéties, la page 149. Aujourd'hui, je vais compléter avec vous les exercices qui suivent. Dans la page, c'est la page 150. On va répondre sur les questions de je développe et je réinvestis. Complète le tableau suivant. Donc, j'ai déjà rempli ce petit tableau pour gagner du temps. Alors, les personnages. Quels sont les personnages de cette partie? الشخصيات ديال هاد la partie ديال هاد الجزء اللي قرينا. Donc, les personnages اللي كاينين, j'ai trouvé il y a l'inspecteur Justin, مفتي Justin, l'agent Gary, بجوج بيهم كنسميهم les enquêteurs هما الباحثين. Le cadavre d'Alfred, le jeu ديال Alfred واخا هو c'est pas un personnage يعني حي mais il est présent. cadavre ديالو كاين et sa femme ومرات Alfred اللي غادي تموت في الاخير. Les lieux de l'action, الأماكن اللي واقعين فيهم اللي وقع فيهم الحدث. au début في الأول c'est au cimetière. في الأول كانوا في السيميتير في المقبرة. جيسبر أنها تكون الكتابة كتبان. après من بعد فين مشاو 8 rue des Mouettes à Saint-Marie. هذه هي l'adresse ديال من c'est à la maison d'Alfred et sa femme. العنوان ديال الدار ديال ألفريد ومراته. d'accord donc هادو هما لي personnages et lieu de l'action. D'accord. Donc, je vais répondre aussi sur la deuxième question. Après le meurtre d'Alfred, Alfred, quel est le deuxième fait inattendu de cette histoire? يعني من بعد ما مات ألفريد شنو هو الحدث الثاني اللي غير متوقع inattendu يعني إحنا ما توقعناش de cette histoire. Donc le deuxième fait, donc غنكتب هذه. Le deuxième fait de cette histoire يعني الحدث الثاني اللي وقع c'est la mort de la femme. الموت ديال la femme ديال من d'Alfred. la femme d'Alfred. ما كيفاتنيش تما نكتب هنا. la femme d'Alfred. point. c'est terminé. d'accord. La troisième question, coche la bonne case. ندير علامة حدا الخانة المناسبة. La victime habite 8 rue des Mouettes à Saint-Marie. الضحية كان كيسكن la victime هنا كيقصدو بها ألفريد. كيسكن يعني في 8 شارع لي مويت à Saint-Marie. Donc c'est vrai. Quand ils arrivèrent, ملي وصلوا les enquêteurs trouvèrent la femme d'Alfred déjà morte. ملي وصلوا واش لقاو لا فام ديال ألفريد ميتة؟ فو ما لقاوش ميتة، لقاوها يلاه كتموت. هي راه نطقات قالت لهم واحد الحاجة، قالت لهم شي حاجة دات ان جيميسمون، سمعوا واحد الأنين واحد الصوت ديال الألم. كيكون بنادم كيتألم كيدير واحد الصوت سميتو الأنين، بالفرنسية كنسميوه لو جيميسمون. داكوغ. دونك قالت لهم واحد الكلمه هنا اليد، عاونوني. دونك ديك الساعه ما كانتش ميته. داكوغ. لا فام افي comme son mari deux trous rouges sur son cou. المراه حتى هي كان عندها بحال راجلها جوج ديال تقبات حمر في عنقها. فري داكشي اللي قالوا. غاري ديتاستي لا لوميير. واش غاري كيكره الضوء؟ دونك هادي ما عقلتش عليها، خصني انا عاود نشوف في التكست. دونك هنا ما لقيت انا حتى شي حاجه يعني اللي كتبين على انه غاري كيكره الضوء ولا كيبغي الضوء. ما كاينش هنا شي حاجه اللي كتبين على انه كيكره الضوء. دونك هذه ما غاديش نديرو لا فغي ولا فو، خليوها هكاك لانها ما عندناش الجواب ديالها في داك التكست. Quelles pistes les enquêteurs ont-ils découvert؟ يعني
شنو هو المسار اللي اكتشفوه هذاك الباحثين، يعني شنو لقاو من بعد ملي لقاو ان الفريد ومراته ماتوا بنفس الطريقه. شنو قالوا؟ ils déduisirent que ce ne pourrait être qu'un vampire. داكوغ، هذا هو الجواب. لقاو ان استنتجوا ان ما يكون هذا الا مصاص ديما هو اللي دار داكشي. داكوغ، دونك les enquêteurs déduisirent et déduisirent que ce ne pourrait être هذا راه الكونديسيونيل. ملي كنكونوا شي حاجه ما متاكدينش منها يعني غير شاكين فيها كنخدموا الكونديسيونيل. que ce ne pourrait être qu'un vampire، ما يكون الا vampire. داكوغ، هما دايرين هكا حتى حنا نديرو بحالهم. La cinquième question, quels sont les indices qui ont aidé les enquêteurs à trouver cette piste؟ شنو هما المؤشرات اللي ساعدوا الباحثين انهم يعرفوا هذا الاستنتاج هذا؟ دونك لي غنكتب هذه كلها. ملي تجي تجاوبوا خصكم تاخذوا الجواب من السؤال. المؤشرات، يعني ما هي المؤشرات التي ساعدت الباحثين في اكتشاف مثلا هذا الحل؟ شنو نقولوا حنا؟ المؤشرات التي ساعدت الباحثين في اكتشاف هذا الحل هي، ماشي تعطيو جواب مباشر، تعلموا انكم ديروا لا ريفورمولاسيون ديال لا كيسيون. داكوغ، سي با تو ديريكتومون نيشان نكتب، نو سي ميو انكم تعرفوا تجاوبوا. بحال كتخلصوا من هذاك السؤال كال ديك الصون كال صون كتحيدوها كتكتبوا هذه، وملي كتكتبوا هذه هاد الصون هذه كترجع للاخر. غتكتبوا تزولوا ديك كال وتقولوا لي زانديس كي اون ايدي لي زونكيتور ا تروفي سيت بيست سون. فهمتوا؟ هاد الصون هذه اللي كتكون هنا في السؤال، ملي كنجي دير الجواب كنحيدها من هنا وكنردها لهنا. الا كانت اي ب او اس تي كنحيدها من هنا وكنردها في الاخير. داكوغ، الوغ جيسبر انكم تكونوا فهمتوا. دونك هاد الجمله كلها غنكتبها. دونك انا باش ما نعاودش نكتبها هنا وغنكتب الصون. داكوغ، هذه كنحيدوها. الصون شنو هما المؤشرات؟ sont les deux trous les deux trous rouges، جوج ديال الحفر حمر sur les coups على العناق، les coups d'Alfred et sa femme، والمرأة ديالو et sa femme. Sixième question, remets en ordre يعني رتب les éléments suivants. هاد العناصر اللي قبلتنا on les numérotant نرتبهم بالارقام pour reconstituer les péripéties، باش نعاودو نرتبو لي بيريبيسي ديال لو تاكست. يعني هذا النص كيعبرنا على لي بيريبيسي، وهاد لي بيريبيسي درنا بحال خداو افكار اساسيه وحنا غير غنرتبوهم. Alors, donc, ils ont trouvé la piste du vampire. لقاو أن الجواب على البحث هو الفامبير. Les enquêteurs ont trouvé les indices. الباحثين لقاو المؤشرات. Les enquêteurs examinent le cadavre d'Alfred. Les enquêteurs كانوا كيفحصوا الجثة ديال ألفريد، دونك هذه هي الأولى. Ils ont découvert le cadavre de la femme d'Alfred. اكتشفوا الجثة ديال ألفريد. Les enquêteurs se sont déplacés au domicile de la victime. مشاو للدار ديال الضحيه. اذا هما في الاول فاش فحصوا الفريد مشاو مور داكشي مشاو للدار ديالو ديال لا فيكتيم، كنقصدوا بها الفريد. فاش مشاو للدار ديالو شنو لقاو؟ ils ont découvert le cadavre de la femme. لقاو الجثه ديال لا فام ديال الفريد. ملي لقاو الجثه ديال لا فام ديال الفريد اكتشفوا بعض المؤشرات. ils ont découvert des indices. لقاو des indices، يعني حتى لقاو ديك les indices اللي لقاو عند الفريد وعند لا فام، ديك les deux trous sur les coups. alors à la fin ils ont trouvé la piste du vampire. ومثالي استنتجوا ان c'est un vampire هو اللي اقترف ديك المشكل.
c'est lui qui a commis le crime. D'accord. La septième question, complète à partir du texte le tableau suivant. Donc à partir du texte, on va compléter ce petit tableau. Un passage narratif, un passage descriptif et un dialogue. Un passage narratif, il y a la partie ملي كنكونوا كنعاودوا حكايه كنسردوا وباش كنعرفوا كيكون عندك الباسي سامبل بزاف من الى ديسكريبتيف كيكون الوصف لامبارفي بطبيعه الحال ديالوغ. دونك الباساج ناراتيف انا قلت لكم في الاول ملي كنت كنشرح في الفيديو اللي قبل مباشره هو انه ملي كتخدموا لي فيرب ديال الباسي سامبل واحد مور واحد هيا جوست ان ريغاردان il s'approcha فهمتي هنايا كان كيعاودوا سيكسكلاما دونك جوست من جوست حتى سيكسكلاماتيل جوست ان ريغاردا داكشي اللي غندير narratif Justin regarda حتى s'exclama s'exclama-t-il d'accord. passage descriptif باساج اللي كانوا كيوصفوا فيه كتلقى فيه بزاف ديال لامبارفي وكيكون كيوصفوا شي بلاصه ولا شي شخص ولا المهم احنا نشوفوا. الباساج ديسكريبتيف هو البارتي فاش ملي داروا دون لونطري اليافي ان باياس في الدخله كاين واحد الزربيه صغيره فيها مكتوب بونجور الدرج هنا وهذا هنا دونك هنايا حتى il pénétrèrent d'accord un morceau de viande était en train de griller وفجأة بداو كيسمعوا دونك الباساج ديال لا ديسكريبسيون هنايا دون لونطري حتى il pénétrèrent dans l'entrée حتى il pénétrèrent. ولو ديالوغ هو الحوار راه باين الحوار كاين هنا كيبدا من il faut aller voir jusqu'à حتى eh bien non comme tu le constates. 2 il faut aller voir وحتى comme eh bien non حتى eh bien non eh bien non eh bien non حتى المهم حتى constate eh bien non d'accord. donc هادو هو la page 150. j'espère انكم تكونوا فهمتوا دونك راح نكمل معكم جو روتيان. اما هاد جابليك جو ترانسفير الا كنتو باغيينو دونك تتلميو لي في الكومونتير ديك الساعه نخدموا معكم. المهم كومبليت بار لانتريغ قلت لكم لانتريغ هي القصه لو سسبونس هو عنصر التشويق. هنا قلنا روبونديسمون هما لي بيريبيسي نيت لي زانديس هما المؤشرات ولي بيست هما داكشي اللي اكتشفوا في الاخير الاستنتاجات اللي اكتشفوهم في الاخير. alors les péripéties sont des rebondissements qui surgissent au cours d'une histoire اللي كيوقعوا دغيا يعني كيفاجئوا في القصه dans une nouvelle policière فواحد القصه بوليسيه il permet de maintenir كيساعدوا اننا نشدو شنو de maintenir l'intrigue et de découvrir progressivement كنكتشفوا مرحله بمرحله كنكتشفوا لو هنا ماشي l'intrigue نو ما جايش. donc les péripéties sont des rebondissements هما نيت les péripéties هما الاحداث اللي كتفاجئ qui surgit au cours d'une histoire dans une nouvelle policière ils permettent de maintenir le suspense. هذيك لي rebondissements ديك لي péripéties هما اللي كيخلقوا لنا واحد العنصر ديال التشويق في القصه لو suspense هي مكتوبه قبالتكم لو suspense
et de découvrir وملي كيدير لك عنصر التشويق وكذلك يساعدنا أننا نكتشفوا progressivement شوية بشوية les pistes qui conduisent à la résolution هذيك les pistes اللي كيساعدونا أننا نحلو l'intrigue يعني القصة ونعرفوا النهاية شنو غيوقع في التالي. alors j'espère انكم تكونوا فهمتوا. بالنسبه جابليكي جو ترانسفير عندنا فيديو واحد اخر الا بغيتوها، مي دابا لا ما غنديرهاش معكم في هذا الفيديو باش ما نطولش. جيسبر انكم تفهمتوا. بون كوراج اي ابيانتو ان شاء الله. كيلكان يمكن شي واحد فيكم طلب مني نخدم معاه ليكسبريسيون د لا كوز اي د لا كونسيكونس. اوكي ان شاء الله. واخا بالنسبه للفرد شي واحدة كذلك يطلب مني امتحان بريباري امتحان اعزائي راه حنا خدمناه غير نتوما ما كتردوش البال. فهمتوا راه حنا خدمنا الامتحان هنايا فاش كنا خدمنا هاد اغي بيلون ديال فوس بيست راه هذاك راه امتحان راه بحال هكا غير يحط لكم نص بحال هذا الشكل اي استاذ كيف ما كان وغيعطيكم اسئله ديال الفهم عليه كيسيون دو كومبريونسيون. راه ديجا هاد لا فيديو راه كنت خدمتها معكم. كذلك غيعطيكم مثلا تقسموا ديك النص فين هي ليطا انيسيال ليليمون بيرتورباتور بريبيسي دو مومون وتحددوا منين كتبدا لا سيتوياسيون انيسيال حتى فين كتسالي، منين كيبدا ليليمون بيرتورباتور حتى فين كيسالي. راني كنت شرحت لكم هذا الشيء في فيديو ديال الفوس بيست اللي بغى يفهم اكثر. فوس بيست باش تكونوا عاقلين لاباج 143. وكذلك غادي يحطوا لكم بحال هذا الشكل بحال الشيء اللي خدمنا نيشان لا لونغ كومونيكاسيون راني خدمتها معكم. هادو كذلك لوغال هاد لوغال هذا راني ديجا خدمته يمكن راني سرت لكم ما عقلتش الا ما كنتش سرتو انا غنصور لكم مع هاد لا فيديو نيت ما عقلتش. راني كنت كتبت واحد المسرحيه ما عقلتش واش صيفطتها ولا ما صيفطتهاش. دونك لوغال ديال لا باج 145 راني ديجا خدمته. ها هو هذا هو لوغال انا نصور لكم وديك الساعتين خذوا فكره. يمكن انا ديجا يمكن شرحته ما بقيتش عاقله. المهم لا لونغ خدمته مع لا لونغ كومونيكاسيون لوغال لا باج 145 راه ما كاتبه الصفحه النيميرو ديال لا باج. دونك الا ما لقيتوش مثلا شي درس سواء كتكون كاتبه النيميرو د لا باج ولا لو تيتر. alors bon courage et à bientôt inchallah dans une autre vidéo.